شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ معكم فيني فيني من قناة فيني جارتهم. وطبعا راح نعلمكم شلون تخلون قناتكم باليوتيوب على التيك توك. ندخل على الملف الشخصي، نطب عليه. طبعا ثاني شي تعديل الصفحة. تعديل الصفحة، طبعا هنا راح نختار قناة يوتيوب، قناة من اليوتيوب نحطها على التيك توك. نختار اي قناة من قنواتنا. طبعا راح اختار قناة واقول لكم، انتظروا لحظة. هنا طبعا يا شباب راح اختار اول وحدة، ها وياها هاي القناة، اول وحدة هاي القناة. طبعا يا شباب نختار قناة، انتظر لحظة واحدة، ندوس على القناة. طبعا مالتنا راح اختار فوق فينو جارتهم، ندوس عليها. هنا راح ندوس سماح يا شباب، ندوس سماح من هنا حتى نخلي قناتنا مال يوتيوب على التيك توك. ندوس سماح حتى يتم، وانتم هسه عرفتوا. طبعا راح ندوس سماح. طبعا يا شباب هنا انتهينا، انحطت قناتنا يوتيوب على التيك توك. وهنا راح ننتظر ثانية هنا ننتظر وقت قليل. هنا طبعا يا شباب النت ضعيف عندي بس صارت، انتهينا. هنا طبعا يا شباب هي راح تاخذ من عندك 7 ثواني وقبل تبدأ، انا اخذت مني 11 ثانية، النت ضعيف. طبعا يا شباب هاي صارت قناتنا موجودة، وهسه راح ندخل على القناة ونشوفها. نطب على القناة على اليوتيوب. دخلنا على القناة يوتيوب، وهاي طلعت لنا، هنا طلعت لنا قناة. تقدر هسه انتم عرفتوا طبعا شلون راح تحطون قناتكم على اليوتيوب على التيك توك، قناة اليوتيوب على التيك توك. وهسه اتمنى تحطون لايك للمقطع ومشاهدة ممتعة، واتمنى تحطون اشتراك لهذا المقطع. بعد السلامة.